بس ثريا ما كانت رضيانة بنوب على هالفكرة. خافت إنه بهالبحيرة الضخمة فجأة تنفد قوة حبيبها. شغلت الفانوس بالليل وتمنت يوصل حبيبها لعندها وما يغرق. يا الله، بليتك بالمي حبيبتي ثريا. ثريا قبلانة تموت كرمالك. مثل ما الطير قدر يجمعنا سوا، وكمان هذا الفانوس رح يجمعنا كل ليلة. وبعد هالليلة فيلي صار يسبح ويعبر هالبحيرة كل ليلة، كل ليلة. العشاق اللي كانت قلوبهم محترقة صاروا يلتقوا كل ليلة. حتى البحيرة الكبيرة ما قدرت تفرق ثريا عن فيلي. خد هي. لكن رايح لعند ثريا. أنا بورجيكن، إذا ما كان إلي فما رح يكون لحدا غيري. رح نصيد عصفورين بحجر واحد يا أمي. ما رح أترك فيلي يروح لهديك البنت ببساطة، ورجب أفندي ما رح يبقى له حدا أبداً من عيلته وقتها، ولما يموت كل ممتلكاته رح تصير إلنا لحالنا. برافو عليكي يا بنت. هيك لكان. بصراحة بالأول ما صدقت اللي حكالي يا نديم، ضحكت لأنه فكرت إنه مستحيل يعملها، بس بعدها أنا راقبته وشفته عم يسبح كل ليلة بالبحيرة ليوصل لهون. لازم حدا يوقف هالشي هارون بيك. بحياتنا ما شفنا بنت بيك عم تطلع وتعشق شاب من شباب القرى الصايعين. تمام تمام، فيك تروحي. يا الله. في غيوم كتير هيك، لو في نجمة وحدة رح تكفيني. شو بدي أعمل هلأ؟ على أي جهة بدي روح؟ فيلي ضل يقاوم بالبحيرة بالرغم من عتمة الليل وما قدر يلاقي طريقه. ثريا حبيبتي، ضويلي الفانوس وإلا فيلي رح يموت. ثريا. ثريا. ضويلي الفانوس. فيلي فقد قوته بالأخير. الشاب اللي مثل الأسد اللي ما في شي كان يغلبه غرق بالبحيرة بعتمة هديك الليلة. هاجر اللي كان لازم تسكت بسبب خوفها على ابنها المسكين من هارون، اعترفت بكل شي لنديم اللي كان مصدوم بسبب موتة أعز رفقاته واللي كان أكثر من أخوه. لا تعملها، اللي صار ماله غلطي، كل اللي صار من تحت راس البنت الشيطان اللي اسمها كريمة. بترجاك لا تقتلني، خد كل شي معي، أي شي بتشوفه اعتبره لك، بس بوس ايدك لا تقتلني. بدك تشهد على روحك يا هارون، انطق الشهادة بسرعة. فيلي أخي مات وانت لازم تموت مثله. لا تعملها، لا تخلي دمي برقبتك بترجاك، رح صير عبد عندك دخيلك. طمن ما تخاف، ما رح تقابل فيلي لما تموت، حط هالشي ببالك، لأنه هو رح يكون موجود بالجنة وانت رح تكون بجهنم. واقف ولاك، خلي على القليلة موتك تكون مثل الرجال. انتوا لساتكن هون؟ يلا يلا. يا الله، الأشرار ما بدهم ياني قابل فيلي بالدنيا. هنن عملوا المستحيل لحتى يقدروا يفرقونا عن بعضنا البعض. ماني متفاجئة، بس أنت كتبت مصيري يا الله، أنت كتبت قدري. بعرف إنه ما في شك بحكمتك أبداً، وبعرف إنك بإرادتك دخلت نار الحب على قلوبنا. يا ربي، أنت اللي صنعت الجبال والمي، وبقدرتك بتفرق الناس عن بعضها بالموت. أنت عم تختبرني، بس أنا كنت بعرف إنه الموت مستحيل يقدر ينهي هالحب يلي بيننا. اترك كل العالم يتعلموا هلأ. اغفر لي ذنوبي يا الله، بس أنا ما بدي غير الموت بعد ما مات فيلي. أنا ما بدي أغضبك مني، بس أنا من دون حبيبي ما بفرق عن الميتين اللي تحت الأرض. عندي أمنية واحدة وبس، بدي قابل حبيبي فيلي، حتى لو الموت هو الحل. خليني حجر على شط هالبحيرة يلي أخدتها مني. خليني حجر حتى ضلني عم أتفرج على المي على طول. بدي نور له طريقه، وبيوم القيامة لما ترجع الناس لحتى تعيش من الجديد، خليني أشوفه سبح للشط حتى أقدر إني أشوفه عم بيدور علي ويركض لعندي. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.